بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع sibaweb.com ونكملوا لا فورماسيون ديال ادمينستراسيون دو باز دو دوني اوراكل. الوغ شفنا بزاف ديال لي زانفورماسيون، دابا غندوزو واحد لو كونسيبت اللي هو لاركتيكتور دوراكل. الوغ اوراكل كاين فيها دو تيب داركتيكتور، يعني كنهضروا اون تيرم اركتيكتور انترن تاع فوس اوراكل. كاينين جوج ديال لي زاركتيكتور، عندنا جوج ديال لي تيب، سواء نخدموا لو تيب الاولاني او لو تيب الاول. فاش كنهضروا على اركتيكتور كنهضروا على اركتيكتور ديال سيرفر، يعني اوراكل سيرفر ماشي اوراكل كليون. الوغ كيف ما قال اوراكل بروبوز دو تيب داركتيكتور. هاد لاركتيكتور اشنا هو لو رول ديالهم؟ هما اللي كيديفينيو لينا لا فاسون اللي بها اوراكل كيعمل، اوراكل سيرفر كيخدم مع لي كليون. يعني حنا قلنا اوراكل كليون سيرفر ها هو محطوط، وكاينين دي كليون. لا غولاسيون ركزوا معايا، لا غولاسيون كيفاش اوراكل سيرفر كيخدم مع اوراكل كليون، كيفاش هاد لا غولاسيون كتحدد انطلاقا من الاركتيكتور سولون الاركتيكتور. كل اركتيكتور كتكون اوراكل سيرفر كيتعامل مع اوراكل كليون بواحد الطريقه معينه. اذا كاينين دو تيب او دو مود ان صح التعبير، كاين لو مود ديديي و لو مود بارطاجي. لو مود ديديي و لو مود بارطاجي. الوغ باغ ديفو فاش كنانستاليو اوراكل، وان شاء الله تعالى في لابارتي براتيك غنحاولوا حنا نانستاليو اوراكل ونكريو باز دوني نشوفوا هادشي كامل باذن الله. باغ ديفو كي تنانستالي اوراكل، داك لو سيرفر اوراكل كياخد لو مود ديديي، يعني لو مود ديديي. بارفي. الوغ اشنا هو لو مود ديديي واشنا هو لو مود بارطاجي واشنا هي لا ديفيرونس بيناتهم؟ حنا قلنا اللي خصنا نفهمو لحد الساعه هو الطريقه ديال كيفاش كيتعامل بروسيسوس سيرفر مع بروسيسوس كليون. يعني قلنا كيجي اوراكل بروسيسوس كليون الاول الثاني الثالث الرابع، السيرفر كيفاش كيتعامل معاهم. هذا هو الفرق بيناتهم، ديك الطريقه ديال التعامل هي اللي عندها علاقه بالاركتيكتور انترن. الوغ نبداو اول حاجه بمود دي دي او لا كتسمى ديديكيتد سيرفر. هاد ديديكيتد سيرفر هي لا غولاسيون 1 ا 1 او لا 1 تو 1. كيفاش 1 تو 1؟ دابا هاد لا غولاسيون كتقول انه او هاد لاركتيكتور كتقول ان خصنا chaque processeur, enfin processus utilisateur qui traitait واحد البروسيسوس serveur. يعني عندي processus client qui traitait processus serveur. النقطة الأولى هنا processus، إلا يجي processus client qui traitait processus serveur، جا processus client آخر qui traitait processus serveur آخر، يعني dedicated، يعني خاص كل بروسيسوس سيرفر خاص بروسيسوس كليون، يعني غولاسيون 1 تو 1. الا كانوا عندنا 10 ديال لي بروسيسوس كليون، شحال غادي يكون عندنا بروسيسوس سيرفر؟ غادي يكونوا 10 كيخدموا. حنا فاش كنهضروا على شحال بروسيسوس كليون شحال فيه من بروسيسوس سيرفر، يعني كنهضروا كيفاش كيخدموا. حنا كنقولوا الاولاني كيعطي لا روكيت، بروسيسوس كليون كيعطي لا روكيت وكيكريي تونيل وكيوقف. يعني داك لا ريبونس اللي كتجي من بروسيسوس سيرفر، يعني واش بروسيسوس سيرفر كيولي كل كليون عنده سيرفر ديال لو بروسيسوس سيرفر. يعني كانوا 10 غيكون 10، كان 20 يكون 20 الى اخره. alors donc un processeur serveur s'occupe d'un client unique, un seul à la fois. يعني ما يمكنش بروسيسوس، انا كنهضروا في لو مود ديديكيتد سيرفر، يعني ما يمكنش نلقاو بروسيسوس سيرفر كي تريتي دو بروسيسوس كليون. alors هذا لو مود الاولاني، يعني كل كليون عنده سيرفر ديالو. طيب هاد امتى كيتستخدم هاد هنا كريكومونداسيون؟ امتى كيستخدم هاد ديديكيتد سيرفر؟ في لو كان ديال لي كونيكسيون، الا كان لو نومبر ديال لي كونيكسيون صغر من 1000. فاش كيكون عندنا لو نومبر ديال لي كونيكسيون صغر من 1000، لي جون ديال اوراكل كيريكومونديو تيقول لك شوف، بما ان العدد ديال لي اش نقولوا لي كونيكسيون، حنا دابا فهمنا شنو هي كونيكسيون سيسيون. الا كانوا العدد ديال لي كونيكسيون صغر من 1000، طيب اذا دير ديديكيتد سيرفر ماشي مشكل، علما انه مام يقدروا تكون حتى 1000 ولا 3000 يقدروا نديروا ديديكيتد سيرفر، لكن من الاحسن كريكومونداسيون كتبقى الا كان عندنا اقل من 1000 باش نغارديو لو ستوندار ديال اوراكل. الا كان عندنا اقل من 1000 كونيكسيون كتكون عندنا الا فوا، يعني او ميم طون انستونطاني بجوج دقائق، هاد 1000 كاملين دقه واحده كنستخدم ديديكيتد سيرفر. مي كيف ما قلت واخا يكون عندي حتى 10000 عندي لو دروا نخدم ندير ديديكيتد سيرفر سولون لا ماشين الا كانت كتسيبورتي داكشي عند لو مود ديديكيتد سيرفر، يعني افونسي شي شويه، يعني
افونسي. هذا لو تيب الاولاني ديال الاركتيكتور ديديكيتد سيرفر. نتمنى تكون الفكره توضحات. باختصار شديد الخلاصه اللي خصنا نشد من الدرس هذا شنو هو؟ لاك باز دو دوني اوراكل عندها جوج ديال لي تيب، مود ديديكيتد ديديي ومود بارطاجي. و باغ دي فوا كيكون ديديي وندير دغوا نشونجي لو مود من ديديي لبارطاجي الى اخره. غنشوفوا هادشي في لا بارتي براتيك. الوغ هاد لو مود ديديكيتد سيرفر كيكون عندنا بور شاك بروسيسوس كليون كيكون عنده بروسيسوس سيرفر كيتريتي. كانوا ثلاثه كيكون ثلاثه، كانوا اربعه كيكونوا اربعه. هنا الا باقي كتذكروا قلنا ان هاد لي بروسيسوس يقدروا يكونوا بزاف لي زيكزومبلير. ها هي كفكره واضحه، يقدروا يكونوا بزاف ديال لي زيكزومبلير ديال بروسيسوس سيرفر، وكل واحد عنده لي كليون ديالو، كل واحد عنده لي كليون ديالو. هذا فيما يتعلق بالنسبه لديديكيتد سيرفر. غنخليو لو تيب الثاني حتى لدرس اخر ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.